قرب شمال شمال لسه بدري لسه بدري قرب قرب يا تعال مين دي سلام ده يعني ما انا مش فاهم ايه دي معلش انا مواصل معلش مش فاهم انذار انذار انت الطرد بابا ياسين بابا يا ولد لسه Yeah!
دي ده امير اهو احمد ابني اهو ايوه احمد في المايه يلا يا هاني يلا انت Allez.